السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصراحة أكثر حاجة تعجبني في الجزائر نهار الجمعة. نهار الجمعة عندهم يوم عبادة، يوم صلاة، تلقاها كما نقولوا احنا بالتونسي فيشطة، ما يخدم حتى حد، والناس الكل تلقاها في الجوامع تصلي. عندهم يوم بحق مقدس، يوم عظيم. وكي تبدا بعدها تتعدى بالجمعة، تبدا تدور في الشوارع ما تلقى حتى حد، أغلبية الناس تلقاها في ديارها، المحلات مسكرين ما شاء الله. بالحق الحاجة هذه تعجبني في الجزائر، إنه نهار الجمعة عندهم يوم عظيم، معناتها يوم العبادة والصلاة وكل شيء، كل شيء. بالحق مش نوريكم بالحق الشوارع واحكموا وحدكم ما شاء الله. ربي يحفظها البلاد هذه ويسترها ويصونها إن شاء الله. ها باش نوريكم لحظة برك. نبداو بالمحلات هذو، ما شوف كل شيء مسكر، تلقى برشا ناس برا، كل شيء تلقاه مبلع. يمكن باش تصيب حانوت محلول يبيع مواد أساسية، معناها ما لازمش الحوانت الكل تغلق، خاطر ثم ناس تقضي صوالحها أموراتها متاع البيت. à part ça كل شيء تلقاه مسكر. لحظة بركة نوريكم. شوفوا بس حوانت الكل مبلعين، كل. هذه زادة déjà وسط البلاد، capitale معناها في الوسط، كل شيء مبلع. شوف فيهم الصحة وبارك لهم إن شاء الله. جمعة مباركة والسلام عليكم.